سلام، ما شاء الله هذا الفيديو يلقاكم على احسن الاحوال. انت او انت اللي جديدة او جديد في القناه، حاول انك دير واحد like الفيديو و abonner باش نوصلوا ان شاء الله 10 K اذا سمحتم. اول نقطة اللي غنركز عليها حاليا او في هذا الفيديو، عندك واحد ال salaire اللي متوسط، ما تعلقش تفلق، يعني ما تمشيش للدول غاليين. حاول انك دائما تتجه لوجهات او قنصليات اللي تكون رخيصة وكتقبل مبدأ السياحة عندها. OK، يعني هنا كيبان الفرق، كاينين قنصليات كتعطي الفيزات بدون تعقيب او بدون يعني اللي خصك هادي ورفض ثلاثة رفض جوج، يعني الا كان عندك واحد dossier زوين راه كتعطيك الفيزا ديالك بدون مشاكل. وكاين قنصليات كتعقد لك الامور، كتكرهك كاع في الفيزات ومجامجيتها. هنا من الاحسن نشوفوا قنصليه بسيطة وميسره.